عاودت وليت. هادي شحال ما جيتش، هادي شحال ما جيتش، لخاطرش كلي dégoût يت من يوتيوب كيما نقولوا حنايا. الدنيا تجي كيما هكا، نهار يجيب خوه، سيمانه تجيب اختها، ومن بعد سيب شهور فاتو. هي الدنيا ماشي غير في يوتيوب كيما هكا، هي partout كيما هكا. des fois تغمض عينيك تعاود تحلهم تصيب 10 ans فاتت. bon، ما غاديش نكمل كيما هكا، sinon غادي ن démoraliser كم. ما على باليش تنقول لكم، والله ما على باليش تنقول. كي نبغي ندير فيديو، بكري كي كنت نبغي ندير فيديو اليوتيوب دائما يكون عندي موضوع في راسي كيما هكا، وهذاك الموضوع كان متعلق دائما متعلق بالجزائر ولا ب les Algériens. مثلا واحد الوقت كنهضر بزاف على النساء، كنت ندورها بزاف على النساء. يعني ومن بعد كلي كيما نقول لكم كلي الموضوع ما ولاش يهمني زعما هكا، c'est sincère. زعما كيما تقول لك الاخرى كيسموها، كتقول لك الجنيه الله يرحمها في ديك الرقده، كنقول لك مانيش منكم الله ينعل جديكم. donc فهمتوا، c'était comme ça. انا جاتني في راسي قلت الله ينعل جديهم كاع. اللي كي نهضر كيما هكا راكم حاسين بيا. كاين اللي على بالكم الفئة تاع الناس اللي نهضر عليهم، c'est الناس اللي دائما احنا عندنا بزاف في الجزائر كيما هكا، ناس يدخلوا في جماعة دائما يجيبوا واحد l'esprit، واحد ال mentalité négative كيما هكا، يخسروا جماعة. donc ce qui fait que تبغي تفرس صوالحك وتروح، c'est tout، هذا ما كان. ما تبقاش تخلط روحك فيهم. Voilà ce qui fait que كلي gusto راح. مثلا واحد الوقت كيما قلنا كنت نهضر بزاف على النساء، بصح ال problème تاع النساء c'est que شكون العدو تاع النساء؟ شكون l'ennemi تاع النساء في ميزكم؟ C'est les hommes، c'est الرجال، c'est النساء برواحهم، هما برواحهم. donc انا على فهمتوا على بقى نقود على روحي وقال منا وما مسكينه وما تبلعوش عليها وما ديروا لهاش ديك وما تعاملوا لهاش وما تفعلوا لهاش. علاه نبقى ندير كيما هكا؟ راك المدامات برواحهم هما الاولين اللي ما غاديش نقول عاجبهم هذا ال traitement، ما غاديش نقول عاجبهم، parce que في الحضرة من يهضروا ولا في حياتهم ولا هاد ال traitement ما راهش مخرجهم certainement. بصح هما الاولين اللي دافعوا على هذا ال traitement. donc كنت نبقى نعيط روحي معاهم، انا قودوا غادي كاين ها اليوتيوب راه كاين، ها الكاميرا راه كاينه، اللي درها زكها وما عجبتهاش الدنيا تاعها كيما عايشتها ولا ما عجبتهاش كيما la société algérienne تتعامل مع المراة، ولا هاد تجي تهضر وصاي، هاد تجي تقول لنا. Or c'est pas vrai، نكذب عليكم. La majorité des femmes هما الاولين اللي يكرهوا la femme، هما الاولين اللي طيحوا بال كيما نقول لك حنايا، enfin راكم فاهميني، comprenez. C'est ماشي dégoûtage، c'est dégoût برك اللي راه جايني. Ça signifie وليت كي نشوف المشاكل تاع الجزائر ما وليتش نعرف روحي فيهم. Ça signifie حتى لواحد الوقت même لا رحت من الجزائر 20 ans دروك ولا اكثر، كانت تبان لي حتى لواحد الدرجة بلي المشاكل تاع الجزائر كيما نهضر عليهم مازلت قريب ليهم بصفة ولا بخطه اخرى. Mais كي جيت للصح، كي جيت راسي روحي كاني عايش في عالم واحد اخر، يعني عايش في عالم تاع خرافات، يعني عايش في un monde كاع ما كانش. هاد le monde il a existé، كان كاين وين؟ كان كاين بكري، تاع ماش كاين دروك. دوكا كاين monde واحد اخر. المشاكل اللي كانوا à l'époque كانوا قد نقولوا كانوا غير قد زريعه ولا كانوا قد شجرة صغيرة كيما هكا ولا قد une plante، راهم دروك ولاو des forêts راهم. Donc ce qui fait que كيما نقول لك je suis dépassé، فهمتوا. بس كيفاش من نبغي نهضر على المشاكل تاع الجزائريين ما على باليش même باش نبدا، ما على باليش من نبدا، راكم فاهمين. الى قبل نعاودو كل شيء. من نشوف les Algériens يتقاتلوا بالخدمة على خاطر football، شت بغيت تقول، شت تجي تهدر ها شت des Algériens على خاطر ماتش تاع football ils ont envahi le terrain والخدامه ياكلوا. شنو تقول كيما هكا؟ شنو تجي تقول؟ انا ما عنديش aucun commentaire، ما عنديش اي تعليق، ما عنديش اي تعليق. La seule chose اللي تبان لي في راسي c'est que كان تكمل كيما هكا غادي نفوتو 5 ans، 10 ans، 20 ans، نصيبو روحنا كيما l'Afghanistan و les Américains يرسلو les drones télécommandés تاعهم باش pour nous bombarder كالفيران هكا، parce que متعيش عندنا اي قيمة بين بني ادم، بين الرجال وبين النساء، في l'humanité كاع كيما راها. Donc راكم تشوفوا علاه ماشي نجي نهضر، parce que راني négatif بزاف. شنو نجي نهضر؟ شنو نجي نقول لكم؟ نجي نقول لكم باللي كل بلاد كي تبغي تشري بيرة تشري بيرة تاع les Allemands، كي تبغي فورماج تشري فورماج تاع les Français، كي تبغي تشري ما تحسيش، كي تبغي تشري الشوكولا تشري chocolat suisse، راك فاهم. كل بلاد جايبه للعالم. Les Japonais جايبين l'électronique، ال Chinois جايبين les jouets تاع plastique، enfin تبغي تشري un avion، bon بالك تشري عند les Américains. بصح كل بلاد جبدت حاجة اللي خلات الانسانية ما تستعرف بهم في هذه. كل بلاد فيها négatif positif، ماشي نقول لكم بلي بلدان اخرين parfait، بصح ما على باليش حاجة اللي كي تشريها اللي تكون انسانيه خاصها. دوك هادي نجيبو حاجة تاع الجزائر، seule chose اللي نجيبوها c'est الخيان، les agressions، c'est الناس مقرقجين من راسهم طالقينهم في العالم كيما هكا يدور. Enfin راك تشوف الاخر، راني في مقبره نتمشى، فاهم، نقراكم في الحجر شنو كاتبين فوق. هذا ما كان عادي، مانيش نجي لو كنت نهضر لكم وكان زعما ندير 10 تاع الفيديو على بالي كي غادي يسويسيدو. Enfin voilà، تهلاو في رواحكم العرب وكاع ماشي غير العرب، كاع اللي يسمع هذا الفيديو تهلا في روحه و ça y est، c'est tout. بسلامة و ديروا النية، je pense هادي اللي خاصكم كاع اكثر.